انت مش تقدس. هاي لا حد يتدخل. ما لك علاقة. مو حبر على ورق مثل المحافظ، يوم يطالع يوم يطاب. هذا مراجعه قلت لك. الواقع يا عمي. مراجعه على بعض. يا اخي مراجعه الملك استقال المدير بعد ما يوقع لك الله. استقال استقال. باكر من يجيب الوكيل؟ باكر على المعاني يصير وكالة. بعد وين اجيب المدير؟ وين المعاون؟ وين الصيح؟ تعال خويا خلي واحد يصير مدير عمي. معاون معاون وين معاون؟ ارادة الشعب اقوى يا ولد، ارادة الشعب اقوى. الله وكيلكم اليوم يكضونا باكر يكضونا فدوه. بالعباس ابو فاضل، بالعباس ابو فاضل. انا احكي عن نفسي صحفي واعلامي بقول العباس. اربع كلمات طيبات كافي. زين. رجل خدوم خلاص احنا انتهت مدته. الف رحمه الله على والديك، هاي انجاز فضيل الله وكيلك، هذا انجاز لك اكثر مما قدمته. مرضات الشعب فوق الكل. حتى يعدلها. انا هم جيت اشتكي عندي حتى يعدلها. طبوا لي هاي حوجي حتى يعدلها. انا لا قبيل. لا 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 هذا تفضل تفضل. وجيب له بصم، جيب له حبر، خلي يحبرها. حبيبي حبيبي بلا زحمة بلا زحمة عليك، ما يخالف ما يخالف، عوف الشعب يا اخي، عوف الشعب قناعته. الشعب يريد يقتنع حبيبي، الشعب يريد يقتنع. لا.